السلام عليكم. قال ابن حجر رحمه الله: من 7 قرون لن يمر عصر من العصور إلا وسيظهر في القرآن دليل جديد يدل على صدق دعواه. فقبل أن تقوم الساعة بقليل سوف يظهر شخص يخرج من هذا الكتاب برهانا جديدا على صحة هذا الدين لم يسبقه إليه أحد. فبراهين صحة الإسلام لن تقف عند أمة دون غيرها، ولا عند زمن، ولا في باب دون آخر، بل ستبقى دوما في كل باب وفي كل زمن وعند كل أمة. وإذا نظرنا في القرآن سوف نجد فيه أكثر من 1000 آية تتناول قضايا متعلقة بالسماء والأرض والجبال والنبات والمطر والسحب وخلق الأجنة. وإذا علمنا أن هذه الآيات نزلت في بيئة بدائية، بيئة تملأها الخرافة والأسطورة والتصورات الوثنية، فإما أن تكون هذه الآيات معصومة حتى الساعة، وبهذا يثبت ربانية القرآن، يثبت أنه من عند الله حقا، وإما أن تكون هذه الآيات قد امتلأت بالثقافة المحيطة بكل ما فيها من جهل ودجل وخزعبلات وخرافات، وهذا أمر بديهي لو كان هذا القرآن من عند بشر. وفي هذه الحالة سنقطع اليوم بأن هذا القرآن ليس من عند الله. قال ربنا سبحانه: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. تدبر هذا القرآن، ولو كان من عند غير الله سوف ترى فيه اختلافا كثيرا، سوف ترى ثقافة ذاك العصر بكل جهالاته في هذا الكتاب. فالتحدي بسيط، سيعرف كل أحد قرأ هذا القرآن ثم نظر في معارفنا العلمية المعاصرة، سيعرف هل هذا الكتاب من عند الله أم من عند ذاك العصر، عصر النبوة الذي لم يخل ميدان من ميادين ذاك العصر من الخرافة والأسطورة في كل باب علمي. فالتحدي بسيط، قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا. قم وتفكر أيها الملحد، أيها الشاك، هل هذا الكتاب من عند الله أم من عند ذاك العصر؟ فأي كتاب كتب في عصر النبوة أو قبله أو بعده أو حتى قبل 200 عام سوف ترى فيه ما لا يحصى من الأخطاء العلمية الصريحة الواضحة الفاضحة. فهذا أمر طبيعي. أرسطو مثلا كان يتخيل أن المخ عبارة عن رادياتور، كان أرسطو يتخيل أن المخ عبارة عن مبرد للدم، بينما القلب مسخن للدم. ما كان يعرف أعصابا ولا مراكز إحساس، ما كان يعرف شيئا من هذا، بل إن أرسطو كان يتخيل أن أسنان الرجل عددها يختلف عن أسنان المرأة. هذه كانت ثقافة ذاك العصر. تخيل لو أن معلومة كهذه وردت في القرآن أو السنة الصحيحة. أرسطو أيضا كان يتخيل أن الدودة عندما تكبر فإنها تصبح ثعبانا. قائل هذا الكلام أرسطو، أكبر رأس علمية في ذاك الوقت. والثقافة الأرسطية هي التي كانت منتشرة في الشرق الأوسط وظلت منتشرة في العالم حتى القرن ال16 الميلادي تقريبا. أما أبو الطب أبوقراط، أعظم أطباء العالم في ذاك الوقت، فكان يتخيل أن الجنين يتكون نتيجة تأثير الماء والهواء والتراب والنار، بل وكان يتخيل أن الجنين يظهر في البداية كقطعة لحم، وبعد ذلك تبدأ تسخن قطعة اللحم هذه داخل الرحم، وهذا التسخين يؤدي إلى ظهور العظام، فالعظام تظهر بتسخين قطعة اللحم داخل الرحم. هذا أبوقراط أكبر أطباء العالم في ذاك الوقت. Heat coagulates and solidifies. The formation of bones is explained in the same way. تصور بدائي عجيب، اللحم يجف بالتسخين ونظرا لهذا تظهر العظام التي كل جزء منها وكل نتوء يؤدي وظيفة. كان أبوقراط يظن أنها تظهر بحسب كمية التسخين، ولا أدري ما مصدر التسخين في رحم المرأة من وجهة نظره. وكان أرسطو يتخيل أن النصف العلوي من الجنين يظهر أولا، وفي مرحلة تالية يظهر النصف السفلي. تخيل امرأة تجهض جنينا بصدر ورأس فقط. أما جيلين أحد أكبر أطباء ذاك العصر وتلميذ أبوقراط، فكان يتخيل أن عظام الجنين وأعصابه والأوردة والأشياء القاسية فإنها تنشأ من مني الرجل، بينما الأنسجة الرخوة فإنها تنشأ من ماء المرأة. هذا كلام جيلين في كتابه أنسيمن. هذه ثقافة ذاك العصر،
وهي الثقافة المنتشرة في الشرق الأوسط في تلك الأيام. ولذلك نرى في التلمود اليهودي نفس كلام جيل بالحرف. التلمود اليهودي نقل كلام جيل بنفس حرفه دون أي تغيير. جيل أيضا كان يتخيل أن حيض المرأة يتوقف أثناء الحمل. لماذا؟ حتى يتم تخزينه داخل الرحم فيتغذى عليه الجنين. أخطاء فادحة. وكان جيل كأستاذه أبيقراط يعتقد أن الذكر يأتي من الخصية اليمنى بينما الأنثى تأتي من الخصية اليسرى، وظل هذا الاعتقاد سائدا في العالم حتى وقت قريب. ولذلك أهل اليونان تجنبا لإنجاب البنات، والفرنسيون كانوا يقومون بإزالتها تماما. أما عن كيف ينشأ المني فجيل تخيل أن الدم في طريقه نحو الخصية فإنه يتحول للون الأبيض وبهذا يظهر المني. واتفق جيل وأرسطو أن الجنين الذكر يكون عن يمين الرحم بينما الأنثى عن يساره. أخطاء كثيرة جدا نقطع اليوم أنها مهازل علمية. تخيل لو أن خرافة كهذه كانت في القرآن الكريم. ألم تكن هذه الخرافات ثقافة ذاك العصر؟ ألم يكن هؤلاء علماء العصر ومثقفيه وأنعم بالذي ينقل عنهم؟ ولو انتقلنا إلى الثقافة الآسيوية فلن تختلف الأوضاع كثيرا. فالفيدا الهندوسية كتاب الهندوس كانت تقرر أن الأرض يمسك بها ثور. نعم، هناك ثور يمسك بالأرض لئلا تتحرك. هذا الكلام في الأثارفا فيدا. أما الشمس فإنها تسيرها 7 أحصنة. هذا كلام الريكفيدا. والكسوف، كسوف الشمس يحصل لأن هناك شبح يخفي الشمس خلفه. هذا كلام الريكفيدا. فهذه تصورات العالم في ذاك العصر، وليس هناك كتاب حتى سنوات قليلة مضت إلا وفيه أساطير علمية عجيبة. بل وانظروا إلى تشارلز داروين الذي صنف في التطور قبل قرن ونصف فقط من الزمان. انظروا لمصنفاته الآن بمقياس العلم وسوف ترون فيها أخطاء فادحة بل وأساطير مضحكة. فكان داروين مثلا يؤمن بما يعرف بالبانجينيسيس. كان يتخيل أن كل جزء من جسم الإنسان تنطلق منه جسيمات صغيرة. هذه الجسيمات تذهب للأعضاء التناسلية، فعندما تمارس رياضة تخرج هذه الجسيمات من العضلات وتذهب للعضو التناسلي، وبهذا يكتسب الابن قوة عضلات الأب. لم يكن داروين يعرف الجينوم ولا الدي ان ايه. فهذه الخرافات التي سطرها داروين من 150 عاما فقط، فما بالك بكتاب نزل منذ 1400 عام وما زال هذا الكتاب حتى الساعة لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. وهذا محال لو كان قول بشر. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. فأكبر إعجاز علمي في كتاب الله عز وجل أنه لم ينقل شيئا من الخرافات التي كانت منتشرة في ذاك العصر. فعندما ينزل القرآن ويعصم من كل هذه الخرافات ويعجز دعاة الإلحاد بكل خيلهم وجهودهم عن أن يأتوا بآية واحدة صريحة تخالف قضية علمية واحدة مثبتة، فهذا برهان آكد على ربانية هذا الكتاب. وهذه العصمة في هذا الكتاب تغرينا أن ننتقل خطوة أخرى بأن ننظر هل ثمة إعجاز علمي في القرآن الكريم؟ هل ثمة قضايا علمية لم ترصد إلا مؤخرا يسجلها القرآن الكريم؟ فإذا كان هذا الكتاب معصوما وبه أكثر من 1000 آية تتناول قضايا علمية، فمن المتوقع جدا أن تسجل الآيات حقائق علمية لم ترصد إلا مؤخرا. لكن لابد أن نعلم أن من طبيعة النص القرآني أنه لا يصدم القارئ مباشرة بمعارف علمية تخالف ما يعتقده، لأن هذا قد يولد لديه تكذيبا للقرآن، وتكذيب القرآن كفر. فتأتي هذه المعارف العلمية على شكل إشارات يفهمها الناس متى رصدوا هذه المعارف العلمية. أيضا لا تكون هذه الإشارات مقصودة بذاتها، يعني القرآن لم ينزل ليشرح لنا هذه المعارف العلمية ويفصل لنا هذه الدقائق. فليست غاية القرآن تعديل التصور العلمي للناس، وإنما غايته تصحيح مفاهيم الناس في باب العبادة، في باب تأمل آيات الله في خلقه، في باب التسليم لله، في باب النظر والتدبر. فالقرآن كتاب هداية لضبط المعرفة والسلوك عند الإنسان، كيف ينجو عند ربه، كيف يتزكى إيمانيا، كيف يعمل العمل الصالح ويتجنب المعاصي. هذه غاية القرآن. وفي سياق آيات الهداية يتناول القرآن خلق السماء
والأرض والسحب والجبال والمطر والنبات والأجنة وغير ذلك. وهنا تأتي الإشارات العلمية لنكتشف أن هذه الإشارات تتفق مع ما انتهى إليه العلم. إذن النظر في هذه الإشارات العلمية في القرآن الكريم أنعم به، فهو يزيد اليقين ويهتدي به كثير من الناس، لكن يكون رصد هذه الإشارات وفق ضوابط معينة، أن تكون القضية العلمية على درجة عالية من الصحة والبرهنة، وأن تكون الإشارة إليها في القرآن الكريم إشارة واضحة وصريحة. وهنا يأتي الاعتراض الشهير: ماذا لو تبين مستقبلا أن هذه القضية العلمية غير صحيحة؟ لو فهمنا هذه الضوابط السابقة فلن يبقى لهذا الاعتراض وجه. فالنظر في باب الإشارات العلمية يكون على وجه الاستئناس، وقد استأنس المفسرون بالنقل عن أهل الكتاب، وروايات أهل الكتاب تفيد الظن، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا حدثكم أهل الكتاب فلا تصدقوهم ولا تكذبوهم. ومع ذلك استأنس المفسرون بمرويات أهل الكتاب ولم يقولوا أنها هي التفسير الأوحد للآية. فالنظر في باب الإشارات العلمية هو نظر استئناسي وليس نظرا معصوما، بل هو اجتهاد محمود. وبالفعل هناك إشارات علمية صريحة مباشرة في القرآن الكريم تتفق مع قضايا علمية مثبتة لم تعرف إلا مؤخرا، وهذا موضوع الحلقة القادمة إن شاء الله. فالحلقة القادمة إن شاء الله نتناول فيها بعض ما ثبت من القضايا العلمية والتي توجد إشاراتها في القرآن الكريم واضحة وصريحة. فالنظر في باب الإشارات العلمية في القرآن الكريم هو جهد محمود، جزى الله خيرا من يقوم عليه. قال ربنا سبحانه: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد. هذا ليس بواجب حلقة وإنما أمنية. أتمنى أن تظهر موسوعة تجمع ما ثبت وصح علميا وتوجد إشاراته بصورة واضحة في القرآن والسنة. ومن يعرف كتابا أو بحثا أو موقعا موثقا في هذا الأمر فليضع رابطه مشكورا في التعليقات. وهناك أبحاث كثيرة موثقة فيها جهود مشكورة، سنعرض بعضها إن شاء الله في الحلقة القادمة، لكن نتمنى أن تجمع هذه الأبحاث في مكان واحد. أشكركم على حسن الاستماع، جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع